هنبلش. اول شيء كذبت على الماما، كذبت على الانسي، وما درست، وحكيت كلام بذيء، وضربت اختك، وضربت رفيقتك، شو كمان؟ وصرت شعنوني كثير كثير. تمام. شو صار بي شو صار بقلبك؟ يا اختي كيف تبيضوا القلبة هيك هلا؟ برافو عليك، احسنت. يلا استغفار، نستغفر كلياتنا سوا. بكفي هيك؟ بكفي استغفار؟ ما بكفي استغفار، لسه بدنا نستغفر كمان. يلا. منيح هيك حاجة، هيك بكفي ما بكفي؟ كمان؟ ما صار نقي لأنه ما صار نظيف 100%. طيب يلا بنكفي. يا سلام، شو صار بقلبك؟ وشو كمان؟